السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كيتي ماما حناني. وكنقترح عليكم وصفه الجينواس بنكهه الفاني اللي هي في حقها اساس نتاع بزاف ديال الطرطات نتاع اعياد الميلاد. يكفي اننا نتعلموا هذا الاساس، وان شاء الله الرحمن الرحيم مازال غادي نشوفوا وصفات اخرين باش نشوفوا الطرق نتاع التزيين نتاع طرطات الاعياد الميلاد. نبداو على بركه الله. مقادير: عندي 6 ديال البيضات، 200 غرام ديال الطحين، قبصه ملح، عندي 1 كيس ديال الخميره الحلوه 7 غرام، 200 غرام ديال السكر سنيده. دائما السكر تختاروا نتاع الحب اللي كتكون الحبيبات ديالو رقيقه بزاف، وجوج ديال الفاني. اول حاجه غادي نديرها هي هذا الطحين، غادي نغربلو. انا خديت واحد الاناء وواحد الغربال، غنخوي فيهم هذا الطحين ونخوي معاهم هاد الخميره حتى هي، نغربلهم مزيان. عاد ندوز باش نطرب البيض والسكر سنيده. الفران سخنته على 160 درجه، والمول اللي غادي نستعمل ان شاء الله لهذا الجينواس القطر ديالو هو 22 سنتيمتر. انا عندي هنا درت دوك 6 ديال البيضات، غادي نطلقهم هما الاول، عاد ندير عليهم السكر سنيده. البيض مع السكر هو طلع، ما غنحتاجش هذا الباطور، نزولو على جنب. غادي ندوز وغندير فيه الطحين اللي قلت لكم قبيله راني غربلته، ولكن زدت مره اخرى وغربلته، بمعنى جوج ديال المرات كيخصو يتغربل هذا الطحين. غادي ندير الطحين بواسطه واحد لاسباتول، نحاول نحرك غير باليونه من التحت للفوق باش ما يهبط لياش هذا الطحين. الفران انا سمحوا لي اخطات قبيله، انا سخنته على 170 دوغري، وغادي ندخلها بين 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه طيب. القطر ديال المول ديالي عندي 22 سنتيمتر فيه، نحركها حتى تجا كيف ما كتشوفوا. العجين ها هو وجد. انا عندي هنا واحد المول القطر ديالو 22 سنتيمتر، ناخذ شويه ديال الزبده وغنجي لهنايا الجنيبات وندهن له الجنيبات ديالو بالزبده على هذا الشكل. يمكن لكم تستعملوا دوك المولات الدائريين اللي كيكونوا كيتحلوا من الجناب، ما كاين حتى شي مشكل. انا كنعطيكم غير مجرد فكره، وكل واحد يدير الطريقه اللي كتناسبو. انا وجدت واحد الباطل، غناخذ هنايا هاد الجنيبات، قطعت هنايا هاد الوراق الطحين، غادي نجي الجنيبات هنايا ونلصقو باش منين طلع هاد الجينواس ما تفيضليش على الجنيبات، وبلاتي منين نبغي نزول منين طيب لي نبغي نزولها ما لقاش مشكل معاها. في الساعه غير نزول لو مول ونزول هاد لو بابيي راه كيتزال راسو. وغادي نخوي فيه هاد العجين ديالي كيف ما قلت لكم. الفران مسخناه على 170 درجه، غادي طيب بين 25 حتى ل 30 دقيقه. ما نحلوش الفران عليها قبل ما تدوز 20 دقيقه. بالنسبه لما عندكمش الفران فيه الدجاجه اللي غادي تبين لكم بان واش طابت ولا ما طابتش، خص على الاقل تدوز 20 دقيقه، ولا غادي الا حليتو قبل غادي تهبط لكم هاد لاجينواس. من الاحسن دخلوها للفران وخليوها على الاقل واحد 20 دقيقه. عاد الا بغينا نشوفوها من ابارتيغ من 20 دقيقه عاد باش نحبوا نشوفوا واش طابت ولا. دابا انا غادي ندخلها جينواز بعد ما طابت. كان هذا هو الشكل النهائي ديالها. انا زولت لها داك لو سيركل وليت قلبتها على هذا لو غريل وخليتها حتى تبرد. خص ضروري ما تبرد تماما، عاد نقطعوها على الاقل واحد 4 ديال الساعات، عاد ممكن نقطعوها. دائما كنختاروا هذا الموس اللي كيكون عنده السنينه ديالو بحال هكا مشنشفين، دوك الماس ديال الخبز هما اللي غادي نقطعوه بها. من الاحسن تخليوها واحد الليله حتى لغدا ليه عاد تستعملوها. كناخذوا واحد لو فيلم اليمونتير وكنلبسوها له، كنغطيوها به وكندخلوها للثلاجه حتى الغد عاد غادي نقطعوها. هذه كنتفاداو بها، هذه الطريقه كنتفاداو بها اننا ملي نقطعوا الجينواس ما تجيناش مفرته ولا كتكون طريقه زوينه باش تقطع بها. وانا متاكده ان تبعتيو الخطوات ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تصدق لكم.
هي من الاحسن البيض اللي غادي نطربوه ولا البيض اللي غادي نستعملوه هذا الجينواز ما نخرجوش مباشره من الثلاجه وعاد نطربوه. خص ضروري يكون بحراره المطبخ على الاقل واحد 20 دقيقه واحد نص ساعه قبل، نخرجوه من قبل ونخليوه في الكوزينه ديالنا باش كياخذ ديك الحراره، باش مين نطربوه كيطلع لنا البيض ويعطينا كتجينا حتى هي الراسه طالعه كتجينا زوينه. ما تنساوش ان الطحين خصو يتغربل جوج ديال المرات، والجينواز دائما نخليوها حتى تبرد تماما. انا قلت لكم الا كنتم مزروبين بها 4 ديال الساعات، ولا من الافضل ان الجينواز طيب وتبات واحد الليله حتى لغدا ليه عاد نقطعوها. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها ان شاء الله الرحمن الرحيم. مازال غنشوفوا وصفات اخرين طريقه تزيين الطورطات اعياد الميلاد. ما نساوش ديروا جيم لا فيديو، ولا بغيتو مزيد من وصفات المالحين وحلوين زوروا الصفحه ديالي على الفيسبوك كويزين ماما حنان بصحه وراحه.